السلام عليكم. نشرت حلقة فيها رد على يا محاسن الصدف للدحيح، فلفت نظري في التعليقات أن كثيرا من المتابعين له بيدافعوا وبيقولوا لا تظلم الدحيح، ما هو إلا ناقل للعلوم والنظريات، ويمكن يصيب ويمكن يخطئ، لكن مش قصده ينشر الإلحاد، وما ينفعش تقيس على حلقة واحدة. ومع أن توجه الدحيح كان واضحا تماما في تلك الحلقة، إلا أني رجعت وتابعت حلقات كثيرة له، فرأيت أن أكثر هذه الحلقات فيها ترويج للإلحاد تحت ستار العلم والمادية. في هذه الحلقة حجيب لك بدل المثال 10 من حلقات الدحيح، وبالمناسبة أنا مش مصري، لكن حريص جدا أبسط الخطاب في هذه الحلقة علشان ما تكونش اللغة حاجز، وأحب وأعتز بإخواني من مصر وغيرها الذين تجمعني بهم رابطة الإيمان. شوفوا يا شباب، علشان تعرفوا الدحيح وأمثاله رايحين فين وتفهموا الصورة كاملة، حنبدأ بمقدمة في غاية الأهمية ومش حنطول فيها. بينا في رحلة اليقين أننا آمنا بالله من خلال العقل والفطرة والعلوم التجريبية. الإلحاد يبدأ من الإصرار على نتيجة محددة مسبقا، إنكار وجود الله كما بينا في المخطوف. لكن الإلحاد لا يعترف بذلك، لأنه سيظهر جاحدا ومصرا على النتيجة مقدما، مش محايد ولا علمي. فيروح الإلحاد يتستر بستار التفسير المادي المحض للوجود، يعني يدعي أنه لا يعترف بشيء اسمه غيب، وإنما بالأشياء المادية فقط. لكن لما الإلحاد أصر على مخالفة أدلة الفطرة والعقل والساينس الحقيقي واستثنى وجود الخالق، أصبح الكون والحياة بلا تفسير عنده، كلها فجوات. جاء الإلحاد ليسد هذه الفجوات. كيف يسدها؟ بتفسيرات هي في حقيقتها تفسيرات غيبية، لكنها غبية كما بينا في المرة الماضية. طيب مدام اضطريت للغيب يا إلحاد في المحصلة، ليه ما تعترفش بوجود الخالق؟ الغيب الحق الذي تدل عليه الأدلة كلها، بدل الغيبيات الغبية بتاعتك. لا، كل ولا الخالق. وعلشان ما يظهرش الإلحاد متزمت، يروح يتستر بالعلم التجريبي، الساينس، ولما تتأكد من أدلته تجد أنها علم مزيف، سودو ساينس، أو علم حقيقي يدل على الله، لكن الإلحاد يعكس دلالته ليجعله دليلا لنفي وجود الله. الحلقات اللي تابعتها للدحيح تدور حول هذه الطرق، ولمن يتابع معنا رحلة اليقين هذه الحلقة ستكون تمرين تطبيقي، كيس ستادي على أسلوب الدحيح بعدما تناولنا أسلوب عدنان إبراهيم، علشان تعرف كيف تسمع بشكل ناقد. الدحيح نفى الضبط الدقيق المقصود للكون بحلقة يا محاسن الصدف، وعوض عنه بفكرة المالتيفيرس الصدفية، وهو غيب مفترض غبي كما بينا في الحلقة الماضية. ثم نسب الدحيح خلق الإنسان إلى التطور الصدفي، ثم نفى الضبط الدقيق في جسم الإنسان مستخدما أدلة كاذبة في هذا كله كما سنرى. ثم نفى فطرة الإنسان بالتشكيك في وجود غاية من الحياة، ونزعة التدين والضرورات العقلية والنزعة الأخلاقية والإرادة الحرة. ثم أعطى تفسيرات مادية للموت والحياة، وادعى قدرة الإنسان على إحياء الموتى. ثم لمح الدحيح إلى اعتبار أن الله ليس له وجود حقيقي، وإنما معنى اخترعه الإنسان. وللمستغربين من قولنا أن الدحيح بيروج للإلحاد، خد بالك، الدحيح طريقته مختلفة عن واحد زي شريف جابر اللي بيقول لك إياها في وشك، أنا عاوزك تكفر. لا، الدحيح ما بيتكلمش عن الإسلام بشكل مباشر، وإنما بيهدم عندك القواعد اللي بيتبني عليها الإسلام كالفطرة والإيمان بالخلق والروح، وهو عامل نفسه بيتكلم في علم. فأنت ما بتحسش إنه بيهاجم دينك، لكنك بتبدأ تشك شوية شوية. ومصادر معلومات الدحيح التي يفاخر بها في هذا كله هي كتب الملحدين. وللذين يقولون الدحيح بينقل علوم ونظريات وبحط المصادر، اشمعنا لا ينقل في هذه المجالات إلا من كتب الملحدين المليئة بالعلم الزائف والغيبيات الغبية كما سنرى؟ اشمعنا لا ينقل من الأبحاث المحترمة التي تبين أن هذه النظريات كلام فارغ؟ وحتى لو جاب الدحيح أبحاث حقيقية، ليه بيستدل بها استدلالات خاطئة ليثبت الأفكار الإلحادية؟ تعالوا عليها يا إخواننا واحدة واحدة. تكلمنا عن الضبط الدقيق للكون وتشكيك الدحيح فيها في حلقة يا محاسن الصدف. تعالوا للكائنات الحية. إن لم يكن لهذه الكائنات خالق خلقها عن قصد وعلم وحكمة، فكيف جاءت الكائنات الحية؟ يجيبك الدحيح في حلقة شاورما الديناصورات بأنه التطور. طبعا الغريب أن الدحيح تجنب تماما ذكر داروين واسم كتابه ونظرية التطور طوال الحلقة،
وبيقول كتاب 1859. المهم سنة 1859 أحد العلماء ما نعرفش اسمه الحقيقة نشر كتاب ما نعرفش برضه اسمه، كان بيتكلم على أصل الأنواع. إن قدامنا دليل، قدامنا هذا الدليل من الحفريات المرعب اللي فيه هذا الميكس الفظيع اللي تنبأ به الكتاب بتاع سنة 1859. هو أنت مستحي يا دحيح تواجه جمهورك بهذه الأسماء ولا إيه؟ على كل، عندك دليل يا دحيح على صحة كلامك عن تطور الكائنات بعضها عن بعض؟ يقول لك الدحيح طبعا حفرية الأركيوبتريكس تمثل حلقة انتقالية بين الزواحف والطيور، يعني يمكن اعتبارها أول طائر. ويقول الدحيح عن الديناصورات والاتفاق من المجتمع العلمي ان دول اجداد ل10,000 نوع من انواع الطيور اللي موجودين النهارده. طبعا أنا كنت بينت في حلقة طرزان وبأوراق من أشهر المجلات مثل ساينس ونيتشر أن هذا لا اتفاق من المجتمع العلمي ولا حاجة، وذكرت الأبحاث اللي بتنفي أن الأركيوبتريكس حلقة وصل مع الطيور. لكن الدحيح بينتقي اللي يعجبه وبيدعي الإجماع عليه. عدا عن أني بينت في حلقة من سرق المليون لماذا فكرة الحلقات الانتقالية من أساسها فكرة كوميدية تحايلية للغاية. في نفس حلقة شاورما الديناصورات يجيب لك الدحيح دليل تاني على التطور، خاصة تطور الإنسان. لما ابتدى عايز يشوف الحاجات اللي اسمها الاتيفيزمز، اللي هي الحاجات اللي بتبقى مستخبيه في الحمض النووي بتاعنا من اثار اجدادنا، فتلاقي مثلا احيانا اطفال بيتولدوا عندهم ديل. إذن فاحنا أجدادنا حيوانات بديل، والدليل الأولاد اللي بيطلع ليهم ديل. طبعا أنا كنت بينت في حلقة ذيلك الذي لا تعرف عنه الكثير أن هذه كذبة قديمة أوي بداها داروين في كتابه أصل الإنسان بناء على التشابه الخارجي، وأن هناك أبحاث علمية لباحثين بعضهم من أتباع نظرية التطور في نيتشر وغيرها بيّنت أن ما يسمى بالذيل البشري هو في الواقع نموات وزوائد من نسيج دهني وألياف لا فيها عظام ولا غضاريف، يعني لا علاقة لها بالذيل بتاع الحيوان. وممكن تظهر هذه الزوائد في أماكن عديدة، عند الرقبة مثلا كما في هذه الورقة في نيتشر. فما يسميه الدحيح وأشكاله ديل هو مرض له أسماء علمية، سباينال ديسترافيزم، سباينا بيفيدا أو لايبوما، مش ديل دال على أصول حيوانية. لكن الدحيح بيستخدم أي خرافات قديمة سودو ساينس وبيتظاهر أنه يعرض علما محايدا وله مصادر. طيب إذا كان الإنسان جاء بالتطور بالصدفة يا دحيح، إزاي تفسر الضبط الدقيق والإتقان والإحكام في جسم الإنسان؟ يجيبك الدحيح في حلقة ألوان زمان، لا، مين قال لك أن جسم الإنسان متقن؟ ده فيه عيوب. تعال نشوف. بعد كده تحت القرنيه بقى في عدسه بتركز الضوء، عينيك تطورت جامد عبر التاريخ، فانت عينيك ما شاء الله متعوب فيها. يعني اسمع واحد بيقول لي يا سلام ده احنا كده بقى وصلنا لقمه الاعجاز، العين بتاعت البني ادمين دي بقت احسن حاجه واعظم حاجه. مش عايز افاجئك واقول لك الحكايه دي، بس عينيك كبني ادم فيها بعض العيوب. ايه ازاي الكلام ده؟ طبعا يا اخواننا كذبة أن عين الإنسان معيبة روجها الكاتب الملحد الذي يستدل به الدحيح في حلقاته ريتشارد دوكنز، وكنا رددنا عليها في حلقة أحرجتك واللي بينا فيها بالتفصيل من الأبحاث العلمية إن تركيب العين اللي بيعيبوه هو ضرورة وحل فائق superior solution لاستغلال مساحة العين كما في مجلة Vision Research، وأن هذا التركيب بيعرض الضوء لعشرات أنواع الخلايا المختلفة قبل ما يوصل لخلايا شبكية، مما يزيد قوة ونقاء الإبصار كما في أبحاث أشهر المجلات PNAS ونيتشر وغيرها. حتى أن موقع phys.org التطوري بينص على أن وجود الخلايا الحساسة في مؤخرة الشبكية ميزة تصميمية design feature، وأن القول بأن العين ستكون أفضل لو كانت الخلايا في مقدمة الشبكية هو حماقة فولي. الدحيح سايب الأبحاث العلمية كلها وبيستشهد بالحماقات بتاعة ريتشارد دوكنز اللي بينا بالتفصيل أمثلة من كذبه وتزويره للعلم في سبيل إقناع الناس أن لا إله. طيب تعال يا دحيح نتجاوز جسم الإنسان، إزاي بتفسر وجود الفطرة فيه؟ إيه يعني فطرة؟ يعني الناس لما بتتولد بيكون عندها جذور لنزعة التدين واللجوء لذي القوة العليا وضرورات عقلية مثل مبدأ السببية أن لكل حادث سبب، ونزعة أخلاقية من حب الخير وكراهية الشر، وشعور بأن حياتنا لابد لها من غاية واللي يسمى بالغائية، وإرادة حرة في أننا نعمل الأشياء أو ما نعملهاش ونتحمل مسؤولية اختياراتنا. ده كله من الفطرة. الفطرة يا إخواننا بتشكل مأزق كبير للملحدين، لأن وجودها بالنسبة لهم يعني ضرورة وجود تدخل خارجي من ذي قوة مريدة عليمة، ما بتتفسرش بمجرد تفاعلات بيوكيميائية عشوائية.
يعني تصور شخص بيقول هذا جهاز كمبيوتر تكون بمحض الصدفة، تركبت أجزاؤه وتناسقت دون صانع، وإنما ريح عاصفة هوجاء جمعته على هذا النحو. رحنا فتحنا الكمبيوتر فوجدنا فيه نظام تشغيل كامل متناسق وبرامج لكل منها غاية. كيف تفسر وجود هذه البرامج أيها الملحد؟ يعني إذا بلعنا أكذوبتك المضحكة عن الهاردوير، فكيف تفسر وجود السوفت وير على الجهاز؟ التفاعلات البيولوجية الكيميائية المجردة والطفرات العشوائية والانتخاب الطبيعي بتوع نظرية التطور، لو سلمنا لكم وافترضنا أنها يمكنها بالفعل خلق إنسان وبث الحياة فيه كمان، هذه المعاني العمياء من أين لها أن تودع في نفس الإنسان هذه المكونات الفطرية المتناسقة الموجهة وفي كل نفس جديدة تولد؟ الإلحاد هنا بيتخبط غاية التخبط، فمن الملحدين من يبحث عن أسباب مادية لهذه المكونات الفطرية. فنقول لهم فلنفترض جدلا أنكم وجدتم جينات لنزعة التدين، وأخرى للضرورات العقلية، ومجموعة ثالثة للأخلاق، وجينات للشعور بوجود هدف للحياة. ما هذه الحزمة المتناسقة الموجهة التي تجعل الناس مؤمنين بوجود خالق، محبين لعبادته، ملتجئين إليه، مالكين لضرورات عقلية كالسببية يستدلون بها على وجوده، ونزعة أخلاقية منسجمة مع أوامره، وشعور بالغائية يدفعهم للبحث عن مراده والالتزام به؟ إن وجدتم بالفعل أسباب مادية للمكونات الفطرية فما هو إلا دليل آخر على عظم هذا الخالق الذي أودعها في البشر وكامل بينها وجعلها منسجمة مع أوامره الشرعية. كمان لو كانت المسألة مسألة جينات وتفاعلات بيوكيميائية، فإزاي تفسروا الإرادة الحرة للإنسان واللي هي من الفطرة أيضا؟ إذا كانت مادة وخلاص فالإنسان حيكون دمية تحركه جيناته باتجاه محدد ومحسوم وما عندوش اختيار، ولا حتقول إن هناك جينات تجبرك على أن تكون حرا في اختياراتك؟ هنا حط الإلحاد رجليه في الحيط واضطر إلى إنكار الفطرة، اضطر ينكر الحاجات اللي بيدركها الناس عن أنفسهم بالبديهة أصلا. بالمناسبة أنا كنت تكلمت بالتفصيل عن أزمة الإلحاد مع الفطرة في الحلقات 3 ل 12 من رحلة اليقين. إذا تابعتها حتشوف الردود العلمية وتفهم تماما الدحيح وأشكاله رايحين فين الفين. حتلاقي الدحيح في حلقاته بيطرح طرح إلحادي مع واحدة من مكونات الفطرة اللي تكلمنا عنها. الغائية يعني الشعور بوجود غاية، هدف من الحياة، نزعة التدين، الضرورات العقلية، النزعة الأخلاقية، والإرادة الحرة. أما بالنسبة لوجود هدف من الحياة فقد انتشر مقطع لواحد يسأل الدحيح عن الهدف من الحياة ويريد منه نصيحة للشباب. إجابة الدحيح كانت صادمة لدرجة جعلت المخدوعين فيه يقولون أنه كان بيهزر، يعني بيمزح. لكن لما تشوفه هو بيستدل بكتاب معينين علشان يبرهن لك على جوابه ولا يغير كلامه بعدها، ولما تشوف أن جوابه متوافق مع نظرته المادية وطرحه الإلحادي، فستعلم أنه ما كانش بيهزر. السؤال كان ايه، عايزينك تدي رسالة للشباب اللي هم ما لهمش أي هدف في الحياة. طب وايه المشكله؟ هي الحياه بلا هدف. انت ما قريتش في لا، انت ليك اهداف كتير قوي بتاعت ألبرت كامو وسارتر في كتبهم الوجوديه التي تفترض ان ليس هناك اي معنى للحياه. لا، اكيد ليه معنى الحياة. الانسان على الوجود على سطح الارض بيبقى ليه متطلبات وليه مثلا اهداف معينة. طب ما الاهداف كلها موجوده، احنا عايزين ناكل ونشرب ونتكاثر. ناكل ونشرب ونتكاثر، وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. بيقول لك ما الحياة بلا هدف، يعني ما فيش مكان لقوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ولا لعمارة الأرض بما يرضي الله، ولا لدخول الجنة والنجاة من النار. ولسه في ناس عندهم شك إن الدحيح بينشر الإلحاد والعدمية والعبثية. أما بالنسبة لنزعة التدين فيكفيك مثلا تشوف حلقته مؤمن في المريخ لترى الاستخفاف بالدين والتدين. ومع ذلك فالدحيح لا يكثر من الحديث عن التدين، بل يتكلم في أمور لله فيها قول فصل، ومع ذلك يأتي الدحيح بأقوال مصادمة على أنها علم وكأن الوحي ملهوش أي قيمة. وللأسف الشديد ترى البعض يعلق بأنه يا أخي ليه بتدخلوا الدين في كل حاجة؟ وهؤلاء لا يفهمون العلاقة بين مصادر العلم من عقل وفطرة وخبر صادق كالوحي وساينس علم تجريبي.
الوحي علم، الآيات والأحاديث الصحيحة علم، ولا يمكن أن تعارض الساينس الحقيقي. من الوحي ما هو قطعي الدلالة، تفسيره واضح تماما، فإذا عارض العلم التجريبي فلا بد أن يكون هذا العلم زائفا كما بينت كثيرا في رحلة اليقين. وإذا ظننا أن هناك تعارض بين العلم التجريبي، علم تجريبي حقيقي، والوحي، فقد يكون الخلل في فهمنا للوحي بالفعل، وهذا التوفيق كله بين الوحي والعلم له قواعد وأصول. أما أن نقول ما تدخلوش الدين في العلم فهذا جهل شديد، واللي بيقولوا كده بيحتاجوا بشدة يراجعوا حلقة المخطوف. أما الضرورات العقلية فهي اللي بيتبني عليها العلم الشرعي والعلم الدنيوي. مثلا علاقة السببية، إن كل شيء حادث له سبب، وبالتالي الكون والإنسان لا بد لهما من سبب لوجودهما، والعلوم قائمة على رصد العلاقات السببية. في حلقة السبب يشكك الدحيح في السببية من أساسها، وبيذكر رأي ديفيد هيوم الذي يشكك في وجود علاقة سببية بين الأشياء. سيقول قائل يا أخي هو بيطرح كلام ديفيد هيوم وما قالش إنه بيأيده. مرة أخرى، إيش معنى طروحات المؤدية للإلحاد؟ وإيه الفايدة من أن يطرحها دون ما يرد عليها؟ أما النزعة الأخلاقية ففي حلقة أخلاق الأطفال بيقر الدحيح أن عندنا نزعة أخلاقية لحب العدل وكره الظلم موجودة فينا، لكنه بيشكك في صلاحيتها وعدالتها، لأنه بيدعي حسب الأبحاث المزعومة أن هذه النزعة الأخلاقية موجهة فقط لمن هم مثلنا، يعني منحازة بايزد. فبيقول الدحيح الملخص على حد ما انا فهمت من هذه الابحاث ان الابحاث دي بتورينا ان احنا نوعا ما مولودين في مخنا اخلاق متسطبه، بنتولد جايين هذا الكون باخلاق معينه، منها حاجات كويسه جدا ونبيله جدا، بس الحاجات الكويسه والنبيله دي غالبا بتروح للي شبهنا. احنا بنحب اللي شبهنا ومستعدين نرضى بالظلم، نرضى بالعرقله للي مش شبهنا ومختلف عننا. خد بالك الدحيح مش عمال بيتكلم عن ان الواحد فينا بيألف اللي شبهه اكثر، ولا بيتكلم عن تلوث أخلاق بعضنا لما نكبر وتغير معاييرنا الأخلاقية بحيث نرضى بالظلم. لا، هو بيقنعك أن المعايير الأخلاقية معطوبة أساسا، منحازة أساسا منذ الطفولة. إيه معنى الكلام ده؟ الكلام ده له نتيجتان خطيرتان. أولا أن وجود هذه الأخلاق لا يدل على خالق. أنا كنت يا أخوانا شرحت إزاي وجود الأخلاق في فطرتنا هو من الأدلة على وجود خالق يحبب الخير والعدل للناس ويكره إليهم الشر والظلم. لكن حسب الدحيح فهذه الأخلاق منحازة بحيث نرضى بالظلم والشر لمن هم مختلفون عنا لمجرد أنهم مختلفون عنا، وبالتالي فهذه النزعة الأخلاقية ما هياش لا عادلة ولا حكيمة، فما هياش دليل على خالق حكيم ولا حاجة، بدليل أنها نسبية ومنحازة. النتيجة الخطيرة الثانية أن هذه الأخلاق لا يعتمد عليها، لأنها ما هياش حق مطلق بل نسبية ومنحازة. أيوة، خد بالك الدحيح بيقول الكلام ده في ختام حلقة بدأ فيها بالسؤال التالي: لو جبنا طفل ورميناه في جزيره، لما يكبر شويه ويرجع لنا هيقول لنا ايه الافعال اللي هتضايقه؟ هل هيرضى بالظلم؟ هل هيرضى بالاذى؟ هل هيخون؟ هل هيحترم ابوه وامه؟ هل هيحب المثليين؟ دي كلها اسئله مهمه جدا. هل هيحب المثليين؟ هل هيحب المثليين؟ إذا أنت يا دحيح عاوزنا نفهم أن لما ما نحبش المثليين فببساطة لأنهم مش شبهنا ومختلفين عننا، مش لأن الشذوذ شيء خبيث ولا حاجة، فحنرضى بالظلم والعرقلة ليهم ومنعهم من ممارسة شذوذهم. وطبعا هتفهم الكلام ده لما نيجي نشوف إزاي الدحيح بينكر الإرادة الحرة، وبالتالي فالشاذ بحسب الدحيح إنسان مجبور على أفعاله الشاذة. فالأخلاق حسب الدحيح ما هياش قيم حقيقية مطلقة، ما فيهاش حق وباطل، وإنما لما جاء الدحيح يعرف الشر عرفه كالتالي: إن ممكن في يوم من الأيام نقدر نعالج الشر، ممكن نعالج أي صفة المجتمع بينبذها. وطبعا هذا تعريف قابل للتغير، والمثلية يعني الشذوذ فيه مجتمعات كثيرة مش بتنبذها، وبالتالي فهي مش بالضرورة تكون شر حسب الدحيح. ده طبعا غير ان الدحيح بيتكلم في حلقة فيلم وثائقي عن فوائد الأفلام الإباحية وكيف أنها وصلت العالم ببعض، وبيقول عن البورن يعني الصور الجنسية: عزيزي المشاهد، البورن هو اللي كان وراء الكابلات والانفراستراكشر اللي عملت الانترنت اللي أقل ما يقال في حقه النهاردة اللي فاتح بيوت ناس كتير. بل وبينسب الدحيح الفضل للصور الإباحية في انتشار الطباعة والماكروفيلم وغيرها.
ولن أستغرب إذا بدأ الدحيح يروج بصراحة أكثر للشذوذ الجنسي بعدما مهد له بحلقة هو وهي ودوائر الهوية. وحيكون رفضك للشذوذ ظلم وعرقلة ليهم لأنهم ببساطة مختلفين عنك بحسب الدحيح، مش لأن الشذوذ في نفسه حاجة خبيثة. طيب الدحيح بنى الكلام ده كله على أي أساس؟ على تجارب بول بلوم. مين بول بلوم ده؟ وهنا بيجي دور عالم النفس الشهير بول بلوم اللي عمال هريته في 500 حلقه قبل كده، لكن انا صراحه بحب هذا الرجل، محاضراته على ييل عظيمه يعني، موجوده على النت ببلاش. بول بلوم هو ملحد صاحب مقال هل الإله صدفة؟ واللي بيقول فيه أن الأطروحات الدينية العامة تنتج بالصدفة كناتج ثانوي لنظمنا العقلية، وبيمثل الملحدين في المناظرات. هو ده بول بلوم اللي بيحب الدحيح وبيدلك على محاضراته المجانية على النت. فبول بلوم ما هواش طفل ولا في جزيرة، بل ملحد عايز يجد تفسير إلحادي للأخلاق. طب وفيها إيه؟ حتى لو كان ملحد ده مش هيأثر على صدق وأمانة أبحاثه. لا، إذا كنت بتعتقد هذا الكلام فأنت بحاجة شديدة إلى أن تحضر حلقة تزييف العلم الشذوذ مثالا، علشان تعرف أن هذه الحيادية في مجال الأبحاث اللي بتوظف توظيف عقدي، أن هذه الحيادية مجرد خرافة مضحكة. طبعا عدا عن خيبة الاستدلال بتجربة بلوم. المفاجأة كانت إن الأطفال الجميلة الطاهرة دي اللي شفناها قبل كده بتحب اللي بيساعد، إنها عارفة تفرق ما بين الظلم والعدل، كانت بتختار وبتحب اللي بيعرقل، اللي اختار نوع مختلف من الشوكولاتة. الأطفال اختاروا الروبوت اللي بيعرقل فتح الشوكولاتة المختلفة عن النوع اللي بيحبوه. يروح الدحيح يبني على هذه التجربة اللي الله أعلم بمدى صحتها لراجل ملحد زي بلوم، يبني عليها نتائج خطيرة زي اللي شفناها، ويشعر الشباب أنه يروج العلم. إذن فالدحيح تعامل مع المكونات الفطرية الأربعة السابقة بالطرق المختلفة التي ذكرناها واللي اعتدناها تماما في الطرح الإلحادي. فاضل نمرة 5، الإرادة الحرة، وهي أكثر ما ركز عليه الدحيح لأنها من أكثر ما يزعج الملحدين ويبين سخف طروحاتهم. إذا كان الإنسان مجرد مادة محكومة بقوانين بيولوجية وكيميائية وشوية كهرباء في الخلايا العصبية، فنحن لسنا إلا روبوتات مسيرة لأعمال معينة بلا اختيار. فإزاي تفسر وجود إرادة حرة يا إلحاد؟ دي حقيقة ما حدش يقدر ينكرها، إن الإنسان يختار في أفعاله، يشتري أو لا يشتري، يتكلم أو لا يتكلم، يكتب أو لا يكتب. كاهن الإلحاد ريتشارد دوكنز لما سئل إن كان هناك أي تفسير مادي تطوري للإرادة الحرة أجاب كالتالي. It's a question that I dread actually, because I don't have a very well thought out view about it. I think that, I mean, I have a materialist view of the world. I think that that things are determined in a rational way by antecedent events, and so that commits me to the view that when I think I have free will, when I think that I'm exercising free choice, I'm deluding myself, that my brain states are determined by physical events, and yet that seems to contradict, to go against the very powerful subjective impression that we all have, that we do have free will. ومع ذلك فالملحدون اختاروا أن يضحكوا على أنفسهم ويقنعوا الناس بخلاف ما يعلمونه حقيقة من الإرادة الحرة، وزوروا في سبيل ذلك الأبحاث أو حرفوا دلالتها. والدحيح مهمته يعيد كلامهم بس بالعربي. السؤال الأهم، هل ده فعلا اللي الجينات عايزاه؟ واحد طبعا يسألني ومال الجينات بالموضوع؟ ما ده اللي أنا عايزه. في كتابه ده سلف الجين عالم الأحياء الشهير ريتشارد دوكنز. إذن فشيء مضحك تتصور أن عندك حرية اختيار، ويروح الدحيح يقنعك بكتاب الجين الأناني لكاهن الإلحاد دوكنز اللي اعترف بنفسه أن الإرادة الحرة مأزق. الأخ رضا زيدان نشر كتابا فيه نقد علمي لخرافة الجين الأناني وتبيان لتبعاتها الأخلاقية القادرة، والمجتمع البيولوجي يتكلم عن الجين الأناني بازدراء كما في هذه المقابلة مع البروفيسور إدوارد ويلسون. And just to be beyond any shadow of doubt, that whole notion of the selfish gene, yes, you think that is now a rather antiquated vision of or version of natural selection? I've abandoned it, and I think most serious scientists working on it have abandoned it. Some defenders may be out there, but they've been relatively, almost totally silent since our
major papers come out. يشير ويلسون إلى ورقته المنشورة في نيتشر، ومع ذلك لا يزال الدحيح بيستشهد بالجين الأناني. الدحيح بيقلد الملحدين حتى في الصور اللي بيستخدموها. فلما الملحد سام هاريس يؤلف كتاب الإرادة الحرة ويقول في أوله الإرادة الحرة وهم، ويصف الإنسان فيه بأنه بايوكيميكال بابت، يعني دمية كيميائية حيوية، يروح الدحيح في حلقة السيطرة على المخ يعيد نفس الكلام، بل ويستخدم نفس فكرة غلاف كتاب سام هاريس، وبيقول في الحلقة: في الآخر الانطباع الحالي عند العلماء إن حركاتك وذكرياتك وأحاسيسك ومشاعرك وخيالك عبارة عن شوية كهرباء وكيمياء وخلايا عصبية. وليه مش إحنا اللي بنقدر نتحكم في مخنا؟ ليه ما بنتحكمش في إدماننا؟ ليه ما بنتحكمش في عواطفنا؟ ولما قلت الحاجات دي ليه ما يكونش هو اللي بيتحكم فينا؟ ما بنتحكمش في إدماننا، دماغنا هو اللي بيتحكم فينا. في حلقة نصك الملحد يقول الدحيح: لأن بأسئلة زي دي احنا بنرجع لأحد أهم المعضلات الفكرية في التاريخ، هل الإنسان مسير ولا مخير؟ وفي الحالة دي ما يمكن يكون مسير، بس في الحالة دي النص الشمال بيعمل قصة كويسة تفهمه إن هو مخير بعد ما ياخد القرار. يعني ممكن نص دماغك اليمين يجبرك على فعل، بعدين يروح النص الشمال مفبرك قصة تقنعك إنك مخير وإنت مش مخير. طبعا يا إخواننا، الملحدون يركزون على نفي الإرادة الحرة ليس فقط للتخلص من مأزق الفطرة، ولكن أيضا لتبرير كل الرذائل الأخلاقية كالشذوذ الجنسي، بل ودعوتهم دي تنتج تبريرا للإجرام. في حلقة السفاح بيقول الدحيح: الجانب البيولوجي مهم جدا في صناعة السفاح، جينات، هرمونات، تغيرات في المخ. وفي نفس الحلقة: مجموعة اكتشافات زي دي على قد ما هي مرعبة في انها تخلينا ننظر للإنسان ككائن حيوي عنده جينات بتلعب مع الطبيعة، الاتنين خياراته فيهم محدودة. يعني جيناتك المادة الوراثية بتاعتك انت ما بتتحكمش فيها، والبيئة الطبيعة انت ما بتتحكمش فيها، والحاجتين دول هم اللي بيسيروك، وبالتالي فانت مسير مش مخير. وفي حلقة السيطرة على المخ بيقول: احنا بس عن طريق تغيير كهرباء معينة في المخ خلينا ناس معينين يقبلوا بالظلم. في حلقة مخير أم مخير ينسب الدحيح التحرش بالأطفال لالتهاب في منطقة بالدماغ، وبيقول: قصة زي دي لو فكرت فيها مرعبة، تبين ان تغييرات بسيطة في المخ ممكن تغير شهواتنا، ميولنا، تصرفاتنا، وتغير قدرتنا على التحكم في الحاجات دي. طبعا الدحيح هيجيبها في قالب تفهم هذه الفئة من الناس ومحاولة مساعدتهم بدل الانتقام منهم بالعقوبات. هل هذه هي الرسالة التي تصل للشباب، أم التطبيع مع الرذائل بحجة أننا مجبورون؟ ويا ترى لمصلحة من هذا؟ لمصلحة من يشاع في مجتمعات المسلمين أن الإنسان مجبور على الرذائل الأخلاقية والجرائم؟ وطبعا الشباب اللي بيقتنعوا بكلام الدحيح هيصبح عندهم شك عقدي: ليه ربنا يحاسبني على أفعالي إذا كنت مسير؟ طيب، انتهينا من الحديث عن طرح الدحيح الإلحادي فيما يتعلق بالفطرة. تعال على الأفعال الإلهية مثل إحياء الموتى، إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. يقول لك الدحيح: لا، وإحنا كمان نحيي ونميت. في حلقة إحياء الموتى بيدعي الدحيح أن العلم بيقترب من إحياء الموتى. أنا عايزك ترفع سقف طموحاتك كمان. خد دي، ليه أساسا ما نحييش الموتى؟ إزاي يا دحيح؟ قال لك: الدي ان ايه فيه كل المعلومات عنك، كل المعلومات عنك، كل الصفات اللي موجودة فيك موجودة في حمضك النووي. خلي بالك من كل المعلومات وكل الصفات. قال لك: وبالتالي لو أخذنا الدي ان ايه من ناس ميتين وخلاياهم مجمدة وحقناها في خلايا جذعية ووضعنا الخلايا في رحم امرأة، حينتج طفل نسخة طبق الأصل. فممكن ننتج نسخة طبق الأصل عن أينشتاين مثلا. بداية، مع أن هذا الكلام فارغ تماما، لأنه حتى لو تم فلا يسمى إحياء لهذا الميت. ومع أن الدحيح يستخدم نفس استعباط الملك الذي قال له إبراهيم عليه السلام ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. مع هذا كله، فأصلا المعلومة الأساسية اللي انطلق منها الدحيح كاذبة، إن الدي ان ايه بتاعك فيه كل المعلومات عنك وكل الصفات الموجودة فيك، حتى الصفات الأخلاقية والنفسية والشخصية والذكاء. أما من المشاهدات البديهية فمعروف أن التوائم السيامية لها نفس الدي ان ايه تماما، وكثير منهم بينشأ في نفس الظروف، ومع ذلك كثيرا ما تختلف شخصياتهم اختلافا كبيرا.
وأما كتفسير علمي فبعلوم الأبيجينيتكس استطعنا أن نفهم أن نفس شريط الدي ان ايه ممكن يقرأ بطرق مختلفة وينتج عنه حاجات مختلفة، والأهم من ذلك أن وجود جين معين لصفة سلوكية معينة أمر يكذبه علم الجينات الحديث، كما في هذا البحث المنشور عام 2008 في مجلة نيتشر، واللي بيبين أنه حتى عامة الصفات الجسمية البسيطة ظهر بعد فك الشفرة الوراثية أنه لا يمكن حصرها في جين معين أو حتى بمجموعة محددة من الجينات، فكيف بالصفات السلوكية التي هي أعقد بكثير من الجسمية؟ صفاتك السلوكية تتأثر بالدي ان ايه وبالابيجينيتكس وبالبيئة، وهذا كله جسم، وانت مش جسم بس، ليك نفس وليك روح، وهذا هو الذي يحاول الإلحاد والمادية أن ينفيه. أما في حلقة ليه بنموت فالدحيح بيسخر من أن هناك ملك موت تحت ستار السخرية من الموت، وبيبني الحلقة كلها على خرافة الجين الأناني بتاع دوكنز. طبعا أنت من غير ما تشعر نفع عندك حاجة اسمها روح، فبيحل محل الغيب الحق اللي هو الروح خرافة الجين الأناني. وسأختم لكم بمثال أخير من ترويج الدحيح للإلحاد. في حلقة تجارة الأفكار بيقول الدحيح: هو ده اللي بيميز الإنسانية، إن هي تقدر تخترع أفكار ملهاش وجود موضوعي نقدر نمسكه ونلعب بيه، وبتقدر مع الوقت تطور من الأفكار دي وتزيدها تعقيد. أفكار مهمة بتسهل التعاون ما بيننا، أفكار زي الفلوس والدولة والقانون والوطنية، مع إنها بتستمد قيمتها مننا إحنا إلا إنها بتأثر فينا. إذن أفكار ملهاش وجود حقيقي، أفكار بتستمد قيمتها مننا إحنا. ممكن يا دحيح إذا أنا كنت عاوز أعرف أكثر عن هذه الأفكار أقرأ لمين؟ يجيبك الدحيح في كتابه هومو ديوس A Brief History of Tomorrow موجز تاريخ الغد، الكاتب يوفال نوح حراري بيستغل هذه التجارب وهذه القصص في انه يسأل سؤال one question: ايه الفرق بيننا كبشر وبين بقية الحيوانات؟ ويبين لك الدحيح جواب حراري عن السؤال. مش معنى البني ادمين بس هم اللي بيقدروا يتعاونوا مع بعض بهذا الشكل دونا عن بقية الحيوانات. اقول لك لان الانسان هو الكائن الوحيد اللي بيقدر يخترع افكار. ايوه، تعالوا نشوف حراري ده بتاع الدحيح. ايه قصدك يا حراري بالافكار اللي بيخترعها الانسان؟ تعالوا نسمع لحراري الكاتب الاسرائيلي الملحد. Humans in contrast use their language not merely to describe reality but also to create new realities, fictional realities. A human can say, look, there is a God above the clouds, and if you don't do what I tell you to do, after you die, God will punish you and send you to hell. And if you all believe these stories that I've invented, then you will follow the same norms and laws and values, and you can cooperate. Humans cooperate by believing in the same fictions. Millions of people come together to build a cathedral or a mosque or fight on a crusade or in a jihad because they all believe in the same stories about God and heaven and hell. الدحيح في الحلقة بتاعته ذكر كل ما ذكره حراري إلا الإله والجنة والنار. الدحيح تكلم عن مبدأ أن الإنسان بيخترع أفكار ملهاش وجود حقيقي، وأحالك على كتاب وكاتب بيعتبر الله والجنة والنار من هذه الأفكار. هؤلاء هم العلماء الذين يستدل بهم الدحيح. حراري اللي بيتنبأ باحتمالية أن يتحول الأغنياء مستقبلا إلى آلهة والفقراء إلى أناس عديمي القيمة، ودوكنز الذي بينت أمثلة من دجله الإلحادي، وسارتر وكامو اللي بيقولوا أن الحياة بلا هدف، وبول بلوم الذي يمثل الطرف الملحد في المناظرات واللي بيقول عنه الدحيح. لكن أنا صراحة بحب هذا الرجل. دول هم حبايب الدحيح، وافتكروا أن الدحيح بيقول أن المشاعر النبيلة بتاعتنا بتروح للي شبهنا، فمش ممكن تكون يا دحيح بتحب دول لأنهم شبهك وانت شبههم برضو. هذا ما رأيته في الحلقات التي تابعتها للدحيح، كل حلقة منها بلا استثناء فيها مشكلة، وأكثرها بتركز مفاهيم إلحادية متسترة بالمادية. والله أعلم باللي موجود في الحلقات الأخرى الكثيرة التي لم أتابعها. وأنا بقول للشباب اللي اعترضوا علي المرة الماضية وقالوا لا الدحيح ما بروجش إلحاد، بصراحة يا شباب إذا كنتم تابعتم الحلقات المذكورة بتاعت الدحيح أو بعضها ومش شايفين فيها دعوة إلحادية، فأظن كلامنا اليوم لازم يخليكم تعيدوا النظر. هل بتفهموا دينكم جيدا؟ هل عندكم حصانة فكرية كافية؟ هل شفتم في حلقات الدحيح حلقة فيها كشف لأكاذيب الملحدين وبناء للإيمان على أساس علمي؟ ما لاحظتوش أن الدحيح لما يتعرض للدين بيتعرض بنوع من الاستهتار كما في حلقة مؤمن في المريخ؟
تقول لو سمحت احنا عايزين توكيل الحرم المكي في المريخ، حقك، ايه المشكله؟ فرانشايز. مش هنبقى ضد التطور، وإلا لو ما طلعتش حج بقى خد توكيل عرفات والمزدلفه، دي تجاره لن تبور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. دي تجارة لن تبور. لا، مش قصده يستهزئ بالآية، مش قصده. طيب في المقابل هل شفتم له حلقة فيها استدلال بآية أو ذكر لها على سبيل التعظيم؟ يا ترى الدحيح بينشر المزائف عمدا ولا هو مش عارف؟ إيه اللي بيعتقده الدحيح بالضبط؟ ده كله ما يهمناش، المهم نبين ان اللي بينشره الحاد وخرافات. ختاما، حلقات الدحيح وطروحاته الإلحادية بتبث على قناة AG+ اللي هي من حزمة الجزيرة، واللي بثت قبل شهور وثائقية في 7 سنين واللي كان فيها تطبيع مع الإلحاد كما بينا. طبعا احنا ما تكلمناش لسه على البرامج الأخرى اللي بتعرض في AG+ واللي فيها تريقة على شعائر إسلامية تحت ستار الكوميديا ونقد الواقع. ونفس البلد بيفتح قناة العربي الجديد بإشراف عزمي بشارة، وتبدأ القناة من البداية تتهجم على الخلفاء الراشدين وتضع كل إجماعات الإسلام تحت الشك. وهذه القنوات للأسف الشديد ممولة بثروات المسلمين. الأمم في العادة بتستغل ثرواتها لترويج مبادئها وأفكارها وأديانها، والأمة الإسلامية تستغل الثروات اللي بأيدي أغنى دولها لهدم الدين ونشر الإلحاد وتحويل الشباب إلى مسوخ بلا غاية ولا هدف ولا عقيدة، وتتنافس هذه الدول في هذه العملية ولا حول ولا قوة إلا بالله. عاوزين يا إخواننا خطوات عملية. أولا، أصدقائك أولادك اللي تابعوا حلقات الدحيح يا ريت تخليهم يشوفوا الحلقة دي والحلقة الماضية. ثانيا، ننشر هذا الفيديو في الأماكن المناسبة على النت علشان نفتح عيون الناس. ثالثا، أدعوكم لمتابعة حلقات رحلة اليقين اللي هدفها مخاطبة العقل والفطرة بلغة علمية بالفعل وبناء الإيمان على أسس قوية محصنة. وتذكروا يا أحبة، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.